السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير، دوك نقول لكم شحال راها الساعة باش تكونكم à jour معانا. 10 غير ربع، حطمنا الرقم القياسي اليوم. هذه انا وتوفيق اليوم، توفيق انا وتوفيق ما نضناش بكري والله، حطمنا الرقم القياسي، راه 10 غير ربع. انا vraiment retard، سمحوا لي les DZ، كنت نهضر في الهاتف. اليوم رانا le 5 سبتمبر، الطقس راه شباب ما شاء الله، رانا نقدو علامة. برد الحال même الصباح la matinée، دروك même دروك تكون واحد 22 degrés ولا ما شاء الله سميشه، mais الطقس ما شاء الله برد الحال، surtout في الليل، في الليل رانا نقدو علامة. راني انا وتوفيق نقولوا صباح الخير les DZ، نقولوا صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. هيا راه اليوم راه رضى عليكم توفيق، راه راضي عليكم. لا والله لا يبغيكم، على بالكم des fois يكذب، نعطيه تليفون هكا يقعد كي شغل هو زعما يفيلمي لي مع les DZ، راك فاهم. اليوم راه رضى عليكم. و les DZ la routine تاع tous les jours، اليوم ما نوضناش بكري شوية تاع 10، و c'était prévu كنا ذاهبين الى مدينة وهران، ما نوضناش بكري، ما نرقدو بكري، رانا نرقدو علامة، c'est ça، رانا نرقدو bien الحمد لله يا ربي، رانا نرقدو bien، ما كاش السخانه، donc on profite صباح ما نوضوش بكري. Donc رانا غاديين الى وسط المدينة، غادي كيما مداري راكم معانا toujours boulevard تاع la Macta. على بالي بلي c'est répétitif، mais فاهم، c'est comme ça، y a des jours comme ça، فهمتوا؟ راكم معانا، راكم تحوسوا معانا. غادي نروحو centre-ville، اللي يروح la banque، انا غادي البنكه تاعي، غادي نتقهوى، توفيق تقهوى كيما مداري، وانا مازال ما تقهويتش، غادي نتقهوى، نفوتو قبل ندو ticket. على بالكم بلي انا la carte magnétique ما عندي زهر فيها، à chaque fois تتودل لي، à chaque fois تتودل لي، donc راني قاعد بلا carte magnétique، je suis obligé نقدر ب ticket ونقارع على ال tour تاعي. Donc غادي نروحو la banque نرفد ticket ونبروفيتو نروحو نتقهوى، وإلا ما فاتو مع اليوم، على بالك اليوم الخميس fin de semaine، يا ربي ما نلقوش الغاشي بزاف. طلعوا la بدر la banque تاعي، كنت واحد الوقت داير مع ديك la BDL ويو بو همام، ديك ال BDL زادو داهم طلعوهم مولا عبد الله، او يو كارثة vraiment، j'ai galéré مع هذيك la banque هذيك، حبست معاهم، تهنيت معاهم، تهنيت منهم. وانا نقول ننصحكم بالبدر، بدر بانكا مليحة و sérieux في خدمتهم، وعندك تبغي تشوف لا دخلت لك الخلصة تشوف الاخر في t'as pas besoin باش تجي عندهم هنا دير nouvel avoir هنا وتشوف، عندك ال site تشوف، عندك l'option تاع دراهم يدخلوا لك دراهم يجيك message، عندك فهمت العفسة كيفاه. وديك ال BDL هذيك هم والله لا هم، كانت في البلاد كانت شوية، كانوا واحدين parce que كنا موافيهم pendant tant d'années، parmi eux خونا عادتو اللي نسلموا عليه من هذا المنبر، sinon ديك الهم هذيك la BDL و la poste mais parlons même pas. انا poste la poste على بالكم تامنوني، انا غير من راني نروح نفيرسي نفقه ونفيرسي ونكره حياتي. هيا imagine-toi نروح انا à chaque fois نروح نخلص ولا من la poste، انا la poste كاع ما نتعاملش معاهم كاع، جايين spécial اللي يخدموا في مانيش نقول كاع، mais فئة من هذوك الناس جايين spécial، هما تاع la mairie تاع تحسب بيخيروهم. وهنا غادي نخرجوا في رانا في ال centre-ville، غادي نخرجوا رانا في ال centre-ville، رانا au centre-ville، والله ما على بالي وين غادي نتقهوى. En tout cas غادي نروحو، الحاجة الاولى اللي غادي نديروها ندو ال ticket تاعنا باش نربحو الوقت. بانكا بروحها تحل على 9، راهم déjà دروك تلقى déjà 40 واحد قدامك ولا. من بعد لا قدنا الوقت ولا نديرو بكم un petit tour في طريق l'article ولا. نضربو طله في السوق فلاح، ça fait longtemps دخلنا السوق فلاح، دير un petit tour معانا فاهم. Après الدار منزلي خوا و le repos. قريب الدخلة تاع ليكم في غاية. درنا غلطة ملي قطعنا منا غادي نولو غير التراب راهم يساوو في هنا الصباط يكون كحل يولي بيض. واش كيكملوا هادو les travaux في المدينة تاعنا غنقطعو من لهنا والله. واش كيكملوا هادو كشفنا هاد الصيفة هادي والله لا نكشفنا. فوتو ندو ticket هو الاول ومن بعد نتقهووا في طبعا على بالي راه في قلبي ضربوا فيها حبه mille-feuille. Bye bye régime goodbye. كان لا ريجيم لا والو، هاد temps en temps خطره منا خطره. يا انا هاك شطايطك هاك ديك la chanson تاع très belle chanson تاع ميمون العباسي شيخنا، سلموا عليه من هاد المنبر الشيخ ميمون. هضروك غادي نتقهووا في هادي هنايا. راه ticket 116 وراهم في 97. 116 16 هاد 32 واحد ولا هاك. رانا في الكافي ديز لي ديزير. شوف la place Carnot كي راه شابه بالعلامات، ساحة 1 نوفمبر. جاب لنا قهوتنا. بابا ولدي سمعتوا لي ديزل قال لك راه تقبيح خاطر بغا يقضى بالسكر ويقعد يفتح تما. هيا بغاني نخليه يدير السكر. هيا راني انا قبح دروك ماشي هو. شرب والو توفيق يجيب لك حاجة؟ لا. شوف شو ها مادام هنايا افري فريس ولا جيب افري فريس حبيبي. نضربك بونيه ثاني. نضربك بونيه. او سمعتوا شحال يقول لي ديزل؟ سمعتوا؟ ما عندهمش la caps. اما غادي نضرب قهوة كودرون. شو كي دايرة قهوة؟ على قهوة كودرون. بسم الله. ما كاش la caps ما درنا والو. شكون يقلب الميفاي كيما انا؟ بسم الله. تعرف مويتا ما شربتش قهوة presse تاع الماشينه، انا غير la caps حتى اليوم. طفرت فات فيا جابها لي وفات فيا جمع اسيرو ما نشربهاش. عندك كي دايرة هادي تقب لك l'estomac direct هادي. بسم الله. اوه قلادر ولدي كاع ماشي شابه. او يو كودرون. غادي نموت. ولد عمي شنو هذا؟ Aucun goût. اوه حامضه aucun goût. Oh là là ما نشربهاش. ملي تنروحو عند l'immigré نضربو وحده. هضر ولدي كي دايرو كاع ماشي قهوة. المهم les DZ، فايده وحاصل، نقول لكم تحياتي خالصة اليكم، وان شاء الله دوك نطلعوا نديرو petit tour نجيبو بقيتها في السوق في النعبيه، ما لا نولوا البنك اكبر، نشوفوا وراها واصله، ورانا ندورو ونطلعوا سوق الفلاح. المهم à tout à l'heure، نقول لكم تحياتي خالصة اليكم، نهاركم مبارك ان شاء الله les DZ، كل تحياتي والتقدير اليكم، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخرى ان شاء الله، ونهاركم مبارك. السلام عليكم les DZ.